في مارس سنة 1973 كان في 4 شباب بريطانيين قاعدين في استوديو في لندن بيسجلوا ألبوم هيغير تاريخ الموسيقى للأبد. الألبوم ده هو The Dark Side of the Moon أو الجانب المظلم من القمر. وفي نفس اللحظة دي على بعد آلاف الأميال كان في مواطن مصري بسيط واقف في طابور جماعية أو سهران في قهوة في وسط البلد بيعدي عليه يوم عادي من أيام سنة 73 الطويلة والمكتومة. ظاهريا مفيش أي رابط بين الاتنين، لكن في العمق الاتنين كانوا بيمروا بالرحلة النفسية المظلمة نفسها. بينك فلويد ما كانوش بيغنوا عن الفضاء، كانوا بيكتبوا كود سري عن أزمات الإنسان، عن الوقت اللي بيمر بسرعة، المال اللي بيفسد، الخوف من بكرة والجنون اللي مستني على الباب. والغريب إن في الوقت اللي هم بيعزفوا فيه الكود ده كموسيقى، مصر كانت كوطن وكمجتمع بتعيشه حرفيا بالدم واللحم والدموع. المصري اللي انت بتشوفه في المراية النهاردة بقلقه، بطريقة تفكيره في الفلوس، بعلاقته بالدين وبخوفه من المستقبل، الشخص ده ما اتولدش كده. جزء كبير من طريقة تفكيرنا النهاردة اتشكل في السبعينات. في الحلقة دي الألبوم مش موضوعنا، الألبوم هو العدسة اللي هنشوف بيها واحدة من أعمق عادات التشكيل اللي اتعملت لروح المواطن المصري. أهلا بكم في الجانب المظلم من القمر. في يونيو 1967 اللي حصل ما كانش مجرد حرب ضاعت، دي كانت لحظة انكسار وجودي لروح المواطن المصري. قبل التاريخ ده المصري كان عايش جوه مشروع جماعي كبير، في يقين وفي وعود بالسد العالي والقومية وصوت عبد الناصر اللي بيطمنه كل يوم إننا بننتصر. وفجأة انهار كل ده. صحي المصري من الصدمة لقى نفسه في العراء، لقى إن اليقين اللي كان شايله طول عمره اتمسح في 6 أيام. هنا دخلت مصر مرحلة البرزخ الحقيقي، حالة اللا حرب واللا سلم. 7 سنين كاملة والبلد واقفة في طابور انتظار طويل ومؤلم، لا قادرة تعلن موتها وتستسلم، ولا قادرة تمارس حياتها الطبيعية. الأغنية بتبدأ بجملة والغريب إن ده كان بالظبط اللي بيعمله المصري في الفترة دي. كان بيتنفس بس عشان يفضل عايش. السينمات كانت شغالة، المسارح بتعرض، الناس بتروح الشغل وتركب الأتوبيسات، بس كان كل ده بيحصل بآلية باردة، كأنها حركة روبوتات. الروح غايبة والكل مستني إجابة على سؤال واحد ملوش إجابة: إحنا رايحين فين؟ وفي وسط الكتمة دي سنة 1970 بيموت جمال عبد الناصر. الجنازة اللي نزلت فيها الملايين ما كانتش مجرد وداع لرئيس، دي كانت بكاء جماعي على نهاية مرحلة كاملة، إعلان رسمي إن حبل السرة اللي كان رابط المصريين بأحلام الستينات اتقطع تماما، واللي جاي مجهول. في اللحظة دي بالذات لما الوعود الكبيرة بتسقط، الإنسان غريزيا بيبدأ يتقوقع على نفسه عشان ينجو. في الأغنية بيتردد صوت بيقول Run, rabbit, run. Dig that hole, get the sun. المصري العادي بدأ يحس إن الشمس بقت بعيدة وبتلسع، فبدأ يحفر حفرته الخاصة. بدأ يتحول من سؤال إزاي ننتصر كلنا كوطن لسؤال تاني أصغر وأكثر إلحاحا: إزاي هنجو أنا وعيالي في اللي جاي؟ دي كانت لحظة من لحظات كتير هيتشكل منها المصري الحديث، مصري النجاة الفردية. مصر هنا كانت بتاخد أنفاسها الأخيرة من زمن قديم عشان تستعد للقفز في المجهول.
سنة 71 و 72 السنين دي في تاريخ مصر ما كانوش سنين أحداث، كانوا سنين انتظار. الرئيس الجديد أنور السادات بيعلن إن السنة دي هي سنة الحسم، والسنة تخلص ومفيش حرب. يعلن السنة اللي بعدها نفس الكلام وبرضه مفيش حرب. المجتمع بقى عايش في حالة انعدام يقين شديدة، إشاعات في كل مكان، قلق في البيوت، والطلبة في الجامعات بينزلوا يتظاهروا مش كرها في النظام، بل لأنهم مش قادرين يستحملوا الانتظار. تراك اون ذا ران ملوش كلمات، هو بس صوت تكتكة ساعة مرعبة وخطوات جري سريعة ونفس مقطوع. حالة قلق إلكترونية بتعبر عن إنسان بيجري من مجهول مش شايفه، بس حاسس بخطوات وراه. ده كان حال الشارع المصري بالظبط. الشوارع بتطفي بالليل بدهان أزرق على اللمبات كاستعداد للغارات. البيوت بتخزن أكل، وسؤال واحد بيتكرر في كل بيت وكل قهوة وكل أتوبيس: هو في حرب ولا مفيش؟ طب لو حاربنا هنخسر تاني؟ طب لو ما حاربناش هنفضل عايشين في الذل ده لإمتى؟ المصري في اللحظة دي ما كانش بيجري في مكان، هو كان بيجري جوه عقله. بيجري من خوفه ومن بكرة اللي مش مضمون، ومن إحساس المهانة اللي مكلبش في يومه. وحتى لما قربت لحظة الحسم القلق ما سابش المصريين، لأن المجهول اللي بعد الحرب ما كانش أقل غموضا من المجهول اللي قبله. المجتمع كان بيتحرك على إيقاع متسارع ومجنون، إيقاع بيجهزه للحظة فاصلة، لحظة ممكن تعيد ترتيب كل شيء. سنة 73 المنبهات ضربت، مصر صحيت من النوم، عبرنا القناة وحققنا الانتصار اللي دايما كنا بنحلم بيه. لحظة من المفترض إنها قمة السعادة والنشوة، لكن الغريب إن بعد ما غبار المعركة هدي ونشوة النصر الأولى راحت، انتبه المصريين لشيء مرعب وهو الزمن. بينك فلويد في أغنية تايم بيقولوا جملة بتلخص الصدمة دي: كتير من المصريين صحيوا بعد الحرب لقوا إن في 7 سنين كاملة ضاعت من عمرهم في البرزخ. 7 سنين من أحسن سنين شباب جيل بحاله راحت في الانتظار والقلق والخوف. النصر جه بس العمر اتسرق. وهنا تراك تايم بيكسر قلبنا وهو بيسلم الراية لأغنية The Great Gig in the Sky، الأغنية اللي مفيهاش كلام بل صرخة وبكائية كونية ممتدة بتعبر عن مواجهة الموت. الصرخة دي كانت قريبة من مشاعر آلاف البيوت اللي عرفت الفقد، سواء بشهيد أو جريح أو غائب. الفقد ما كانش مجرد أرقام في الجرايد، ده كان فقد ترك أثره في جيل كامل عاش الستينات وأحلامها. النصر كان غالي جدا لدرجة إنه ساب شرخ في روح المجتمع. في اللحظة دي لما المصري العادي وقف قدام المقابر وقدام السنين اللي ضاعت من شبابه، وبالنسبة لكتير بدأت الأسئلة تتغير. ما بقاش السؤال هو كيف ننتصر كأمة، السؤال الجديد بقى كيف نعيش كأفراد. إزاي هلحق اللي باقي من عمري؟ إزاي هعوض السنين اللي اتسرقت مني؟ التحول من المشروع الجماعي للنجاة الفردية ما كانش أنانية من المصري، ده كان خوف. صدمة الفقد ومرور الزمن خلت الكتير يتقوقعوا جوه روحهم ويقرروا إن هما من هنا ورايح هيحاولوا يلحقوا ما تبقى من عمرهم. المصريين خرجوا من الحرب مش عشان يرتاحوا، بل عشان يجروا بأقصى سرعة يلحقوا القطر اللي فاتهم، قطر الحياة.
سنة 74 أنور السادات بيمضي قرار الانفتاح الاقتصادي تحت شعار توفير الرخاء للمواطن. وقتها اتفتحت أبواب مصر على سيل جارف من السلع والإعلانات وقيم الاستهلاك. مصر اللي كانت قافلة على نفسها سنين طويلة لقت نفسها فجأة في مواجهة عالم تاني خالص. بينك فلويد في تراك ماني بيقولوا بسخرية: والحقيقة إن دي بقت عقيدة. المشروع الجديد ما بقاش السد العالي ولا بناء المصانع، المشروع بقى الفلوس. تصور معايا مدرس عربي من المنيا درس 10 سنين وراتبه مش بيكفيه. سنة 75 قرر يسافر السعودية، رجع بعد 3 سنين شايل تلفزيون على كتفه في المطار. جيرانه اتجمعوا يبصوا فيه، مش لأنه اتغير، لأن الميزان نفسه اتغير. المصري اللي كان طول عمره بيستمد قيمته من شهادته وثقافته ووظيفته الحكومية المستقرة، رجع من السفر لقى إن قيمته بقت بتتقاس بحجم الحاجات اللي شاريها، بنوع التلفزيون اللي شايله على كتفه، وبالغسالة الأوتوماتيك والقرشين اللي في جيبه. الطبقة الوسطى المصرية رمانة ميزان المجتمع اتعرضت وقتها لهزة عنيفة. صعدت طبقة جديدة من الأثرياء الجدد وقتها، تجار الانفتاح والمقاولين، في حين إن الفئات المثقفة والعمالية التقليدية لقت نفسها بتنزل لتحت لو ما لحقتش تجري ورا الفلوس. المال في السبعينات ما كانش مجرد عملة بنشتري بيها، المال بقى هو العدسة اللي المجتمع بيشوف بيها الأخلاق والنجاح والمكانة المنشودة. المصري الحديث اتعلم في الفصل ده إن الأمان في المحفظة، وفي المحفظة وبس. بينك فلويد في الأغنية دي بيبدأوا بأبسط الكلمات وأعمقها. الأغنية بتتكلم عن الخطوط الوهمية اللي بيرسمها البشر عشان يقسموا نفسهم لمعسكرات متقابلة. وفي مصر السبعينات الخطوط دي بدأت تظهر بشكل أوضح جوه المجتمع نفسه. مصر ما كانتش بتنقسم بس لفقراء وأغنياء، كانت بتدخل مرحلة جديدة من إعادة تعريف نفسها من الجذور. أفكار قديمة بتتراجع وأفكار جديدة بتصعد، وكل طرف بيحاول يقدم إجابته الخاصة لسؤال واحد: مصر رايحة على فين؟ تخيل معايا حرم جامعة القاهرة سنة 76، مش محتاج تسأل حد عن انتمائه. الطلاب الإسلاميين في ركن واليساريين في ركن تاني، والمسافة بينهم بتتسع كل فصل دراسي، مش بس بسبب قرار ومش بسبب حادثة، بس لأن الهوا نفسه اتغير، الكلمات اتغيرت واللبس اتغير والكتب اللي على الرصيف هي كمان اتغيرت. ومع الوقت ضاقت مساحات الحوار وبقت الكلمات نفسها أكثر حدة. التخوين من ناحية والتكفير من ناحية تانية بقوا جزء من قاموس المرحلة. وهنا بينك فلويد بيقولوا جملة تانية من الأغنية: مش معركة سيوف، هي فعلا معركة كلام، والكلام أحيانا بيجرح أعمق من السيف لأنه بيفصل الناس من جوه قبل ما يفصلهم من بره. الشخص اللي كان بيدفع تمن كل الاستقطاب ده ما كانش السياسي ولا المفكر، كان الطالب اللي صحي الصبح مش عارف هيقعد فين في الجامعة، كان الشاب اللي بيحاول يفهم هو بينتمي لمين
في وقت إن الإجابة الغلط ممكن تكلفه الكتير. الاستقطاب ده ما كانش خلاف سياسي عابر، ده كان إعادة رسم لخريطة الانتماء المصري نفسه، وكل طرف بقى شايف العالم من موقعه الخاص، بينما المسافة بينهم كانت بتزيد سنة بعد سنة. بينك فلويد في برين ده مش بيقولوا جملة مرعبة: The lunatic is in my head. You raise the blade, you make the change, you rearrange me till I'm sane. الجملة دي مش عن الجنون، هي عن إعادة التشكيل، عن إن الإنسان أحياناً بيتغير، مش لأنه اختار إنه يتغير، لكن لأن الظروف حواليه رفعت المشرط وبدأت تعيد ترتيبه من غير ما يحس. وده بالظبط اللي حصل للمصري في السبعينات. ما قررش إنه يبقى مصري النجاة الفردية، لأ، الحرب هي اللي علمته. ما قررش إنه يحب الفلوس، لأ، الانفتاح هو اللي علمه. ما قررش إنه ينقسم، الاستقطاب هو اللي علمه. الخلطة العجيبة اللي اتطبخت في السبعينات، الميكس الغريب بين النزعة الاستهلاكية اللي صاحبة الانفتاح وأنماط التدين الجديدة اللي صعدت مع الهجرة، ممزوجين بقلق وجودي وخوف حاد من بكرة، سابت أثرها على وجدان أجيال كاملة. المصري اللي بتشوفه في الشارع النهاردة، الشخص اللي عايش جوه دوامة السعي الفردي واللي شايل هم تأمين عياله، والمنقسم بين رغبته في الاستهلاك وخوفه من المستقبل، الشخص ده ما طلعش من فراغ، الشخص ده اتشكل. Touch and all that you see, all that you taste, all you feel, and all that you love, and all that you hate, all you distrust, all you save, and all that you give, and all that you deal, and all that you buy, beg, borrow, or steal. And all you destroy, and all that you do, and all that you say, and all that you eat, and everyone you meet, and all that you slight, and everyone you fight, and all that is now, and all that is gone, and all that's to come, and everything under the sun is in June, but the sun is eclipsed by the moon. الأغنية مش بتقول إن الشمس راحت، بتقول إنها اتغطت. والسبعينات في مصر كانت بالظبط كده، مش نهاية لكن كسوف، مساحة انتقالية غطت على شمس الأحلام الكبيرة والمشروعات الجامعية، وبدأت تظهر تحتها ملامح جديدة وأسئلة جديدة وإنسان جديد بيحاول يفهم العالم بطريقة مختلفة. المصريين ما كانوش وحشين وما كانوش مجانين، هما بس مروا برحلة طويلة ومربكة جوا الجانب المظلم من القمر، وخرجوا منها بأسئلة جديدة وعادات جديدة ومخاوف جديدة، لكنهم فضلوا في النهاية بيحاولوا يتنفسوا، يجروا، يجمعوا المال، ويدوروا على معنى، ويحاربوا معارك نحن وهم لمجرد إنهم يعيشوا. Matter of fact, it's all dark. The only thing that makes it look alive is the sun. مش كل التحولات الكبيرة في تاريخ الشعوب بتبقى واضحة وهي بتحصل. أحياناً بيبقى في جيل كامل عايش جوه لحظة انتقال، بس من كتر ما هو جوه اللحظة مش شايف إنه بيتغير.
في السبعينات مصر ما كانتش بتتغير في نظر نفسها، كانت بتحاول تكمل طريقها بشكل طبيعي، بس تحت السطح كان في حاجة أعمق بكتير بتحصل. مش مجرد سياسة بتتبدل ولا اقتصاد بينفتح، كان في إنسان بيعاد تشكيله من الأول، إنسان بيكتشف إن الزمن مش وعد، وإن المال مش رفاهية، وإن الحقيقة مش واحدة، وإن الأمان مش مضمون. إنسان اتعلم يجري قبل ما يفهم هو بيجري ليه. الغريب إن بينك فلويد لما سجلوا الألبوم ما كانوش بيسجلوا تاريخ، كانوا بيسجلوا شعور إنك عايش بس مش متأكد الحياة دي رايحة فين. وممكن عشان كده لما نبص على مصر السبعينات النهاردة مش بنشوف تاريخ قديم، بنشوف نسخة أولى من نفس القلق اللي لسه عايش جوانا لحد دلوقتي. يمكن الألبوم ما كانش بيتكلم عن بلد بعينها، يمكن كان بيتكلم عن لحظة واحدة بس في حياة البشر، اللحظة اللي بيبص فيها الإنسان حواليه ويحس لأول مرة إنه مش فاهم العالم، وساعتها بس نقدر نسأل السؤال الحقيقي: إحنا خرجنا من الجانب المظلم ولا لسه عايشين جواه؟